غنشارك معكم كريمه رائعه تحضريها فقط بمكونات اقتصاديه ديال بنات الشعب وما شاء الله. اش منك يا تبييض واش منك يا تفتيح البشره. بنات الكريمه كي دايره شوف واش عمركم شفتوا شي وصفه كريميه لهاد الدرجه هذه كتطبقوها على البشره ديالكم وكتلاحظوا الفرق من اول استعمال كتبان لكم النتيجه في الجسم ديالكم. فضلا وليس امرا ما تبخلوش على اختكم من اللايكات ديالكم والبارطاج ديالكم هذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد من الناس وكل شيء يستافد. صحباتي كبيداتي الفنات ديالي كيف دايرين بخير لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في افضل حال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبه لنا الامر غتشوفني ولا غتشوف قناتي ما تنساوش تابوناو عبر الضغط على سبسكرايب او الاشتراك اللي كاين هنا بالاحمر وفعلوا هذاك زر الجرس باش ان شاء الله دائما توصلوا بالجديد وتوصلوا بنوتيفيكاسيون باللي حطيت فيديو جديد. نبغى نشارك معكم يا اختي واش من وصفه رائعه جدا بكل المقاييس، مبيضه البشره مفتحه البشره، كتقضي على البقع الداكنه تماما وممكن تستعمليها للوجه العنق والجسم بالكامل. قبل ما ندوزو المكونات الوصفه وطريقه التحضير ديالها، بزاف ديال البنات اللي كيتواصلوا معايا سواء في الخاص او في التعاليق ودائما كنشارك معكم فرص عمل اللي هي كتنفعكم بزاف والحمد لله اللهم لك الحمد كترجعوا عندي وكتشكروني عليها وكتقولي شي مأسر الله يرحم لك الوالدين على هاد المشاركه ديالك لفرصه العمل هذه وراه استفدت منها بزاف وما شاء الله وليت كندخل مدخول شهري. كاين اللي بزاف النساء كانوا خدامين وداروا هاد الخدمه غير كمدخول اضافي وما شاء الله ما شاء الله ولا عندهم تبارك الله صالح كبير وتخلاو على الخدمه ديالهم ولاو تبارك الله يعني في هذه الخدمه دي لان شافوا فيها المستقبل وشافوا فيها صالح اللي هو زوين بزاف. وغير في دارك وحده وليداتك اللي هي اوريفلام اللي بزاف الناس غالطين على هذه الفكره هذه كيسحاب لهم اوريفلام وكتشدي الكتالوج وكتبقاي تدوري في الزناقي وكتبقاي تدوري في الشموشات. هذا الشيء راه ما كاينش نهائيا البنات ونقدر نضمنها لكم انا شخصيا. البنات كتخدمي غير من دارك حدا وليداتك مطيبه غداتك اختي ومقابله وليداتك وكتخدمي في الدار كتحتاجي غير التليفون ولا انترنت وكلنا عندنا التليفون وانترنت. ما كاينش شي وحده دابا ما عندهاش تليفون وانترنت ما غتحتاجي حتى شي حاجه نهائيا. فقط تواصلي مع هاد السيده بشرى هذه تبارك الله ما شاء الله عليها وصلت لمستويات كبيره وغادي تاخذ بيديك ان شاء الله من الاول حتى الاخر حتى توصلي لداكشي اللي انت باغاه وان شاء الله توصل شيكات سفريات مبالغ جدا مهمه. وكنقول لكم هاد الهضره هذه البنات راه ماشي من فراغ. تواصلوا معها في هذا الرقم هذا الواتساب قولوا ليها جينا عندكم من طرف شيماء ميلا غتشرح لكم كل شيء وكذلك غتعطيكم باش تشوفوا على عينيكم الناس تبارك الله شحال كيشدوا من هذه الخدمه هذه ديال اوريفلام والناس فين وصلوا بها تبارك الله. وكذلك البنات اللي بحالي انا كنبغيو نتقداو منتوجات من اوريفلام اللي ما شاء الله الرويح ديالهم المكياج ديالهم لا يعلى عليه زوين بزاف كاليتي زوينه عندهم واهم حاجه الاثمنه مناسبه. سواء باغا تقدي لراسك ولا شي حدا قريب منك المهم باغا تقدي منتوجات لراسك بثمن اللي هو قليل وبقلب الثمن ديال الكتالوج. كذلك تواصلي مع بشرى في هذه النمره هذه. حاجه انك تحطي في جروب خدام مزيان وجروب اللي شي كيعاون شي تبارك الله كل شيء كيطلع دقه واحده. هذا ما كان حبيباتي ودابا غندوزو نيشان المكونات الوصفه مع طريقه التحضير. تبعوا معايا الفيديو للاخير. على بركه الله حبيباتي غنبداو في مكونات الوصفه وطريقه التحضير ديالها. وقبل ما نبداو الفيديو كيف ما العاده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. تنتوما صليو على نبينا في لي كومونتير باش ان شاء الله يكون الاجر ليا وليكم بحول الله. اول حاجه غادي ناخذوا الخيار. ما شاء الله الفوائد ديال الخيار كينقي لنا البشره من جميع التسبغات من الكلف البقع ديال الحبشباب البقع ديال الشمس واثر الشمس ما شاء الله وكيبيض وكذلك كيمنع تهيج البشره. ممتاز جدا. غتاخذوا تحكوا بالقشور ديالو تغسلوها مزيان خياره واحده تقريبا غير نص خياره يعني نتوما ديروا غير نص خياره كافيه وغادي نتحكوها بالقشور ديالها حتى كتستخرجوا داك الماء ديال الخيار. حنا في هذه الوصفه هذه غادي نحتاجوا فقط داك الماء اولا داك العصير ديال الخيار. غتجيبوا صفايه وشي كاسرونه بحال هكا وغادي نصفيو مزيان هذا الماء. عرفتوا البنات هذه الوصفه رائعه جدا لاش للجسم الوجه العنق اليدين الرجلين. عرفتوا البنات الوصفه اللي كتضربوا عصفورين بحجر واحد راه هي هذه والله العظيم صراحه كديروا بها جسمكم كامل وكتهناو. ما قال وصفه بوحده ديال الرجلين ديروا وصفه بوحده ديال الوجه. ديروا هاد البنات المعكازات اللي ما كيبغوش كثره الوصفات ديروا غير هاد الوصفه هذه. غادي ناخذ كيف ما شفتوا معايا بعدا صفيت الخيار مزيان من داك الماء ديالو وهنا خديت الصابونه ديال الضوف. من الاحسن ما تقولوش لي البنات غنستعملوا شي صابونه اخرى من الاحسن صابونه ديال الضوف حيت صراحه واخا تستعملي صابونه اخرى ما كتعطيكش المفعول بحال الضوف. انا ما ديرش اشهار للضوف البنات صراحه
ولكن راه والله العظيم الا دوف زوينه صراحه كتبيض، يعني المفعول ديالها قوي في التبييض. ما عرفتش علاش هاد القضيه دي. الا كانت عندكم شي صابونه اخرى المفعول ديالها زوين قولوا لي في التعاليق باش كلشي يستافد. صافي خديت واحد الكميه تقريبا واحد المعلقه كبيره من الصابون محكوك ديال دوف ولا 2 معالق كبار على حسب الكميه اللي عندكم. وهنايا ضفت الكاس ديال الحليب ما عامرش، كاس الا ربع تقريبا من الحليب العادي اللي كنشربوه كامل دسم. وغادي تخلطوا ليا مزيان الخليط. ودابا غنوضع اختي هذا الخليط فوق نار مهيله مع التحريك المستمر باش ما يشدش معاكم حتى غنحصل كيف ما كتشوفوا معايا على واحد الكريمه. واحد القضيه بعدا نسيتها، المايزينا ولا النشا الذره غتضيفوها قبل ما توضعوا الخليط فوق النار. انا نسيت ماشي مشكل. هنا درت واحد جبيبينين درت فيها شويه ديال الماء وغادي ندير المايزينا معلقه كبيره ديال المايزينا. نتوما غديروا المايزينا قبل ما توضعوا هاد الوصفه فوق النار. انا غير نسيتها البنات متفقين. وعلاش درت الطريقه ديال الماء مع النشا؟ لان داك الخليط سخن ليا، درتو فوق البوطه حتى سخن عاد باش تفكت راه ما درتش المايزينا. وإلا درتو نيشان تما غادي تكور ليا غادي يتعجن. دونك كان ضروري ندوبو في الماء عاد باش نضيفو. انا شرحت لكم كلشي باش تفهموا. صافي البنات كيف مشوا معايا صافي درت هاد المايزينا في الخليط ديالي. ودابا غنرجع اختي نحطو فوق نار مهيله حتى غادي يختار معايا. وواحد القضيه نشا الذره والمايزينا كيف ما كتساعد في التبييض وزوينه بزاف راه هي اللي كتعاوننا فاش كنحصلوا على قوام كريمي بحال هكا. صافي كيف ما معايا شوفوا معايا الخليط راه كيولي كريمه ما شاء الله. والريحه ديالها اش غنقول لكم نتوما كتخلطوا فيه كطلع معكم واحد الريحه كتحمق. هنا غتاخذوا اي زيت عندكم بغيتوا تضيفوا كيف ما ممكن ما تضيفوش كاع مره الزيوت ديروه ولا ما ديروش. انا درت زيت اللوز ديروا زيت ارغان اي حاجه ونضفت شويه الماء الورد. الا عندكم تا هو ديروه كينقي المسام وكينظف لنا البشره بعمق وكيساعدنا كذلك في تفتيح البشره. صافي دابا غنخلطها والخليط ديالي واجد والكريمه ديالي واجده. غديروها في شي بواطه ولا في شي اناء ديال الزاج ولا في اي حاجه فين تحتفظوا بها. وهاد الوصفه بالمناسبه لابد ومؤكد تحتفظوا بها في الباب ديال الثلاجه. علاش؟ لان فيها الحليب والحليب غيخسر الا ما خليناش في الثلاجه غادي يخسر. دونك خليوه في الباب ديال الثلاجه واحد الاسبوع تقريبا كتصبر معاكم. صافي انا درتها دابا هي في البواطه. غنخليها غير واحد شويه تبرد باش نرجع نطبق معاكم الماسك ونوريكم طريقه الاستعمال ديالو. حبيباتي هاد الوصفه كتستاهل منكم اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم كيف ما العاده. ما تبخلوش عليا من اللايكات والبارطاج ديالكم. هاد الفيديو وصفه رائعه جدا وجربوها على ضمانتي. كيف مشوا معايا خليتها تبرد واحد شويه. ديروا تقشير البشره ديالكم بالقهوه وزيت الزيتون. وغادي نوضع هذا الماسك ديالي غتوضعوه لكامل الجسم. غتكوني اختي في الحمام ولا في الدوش وسط الدوش دخلي معاك البواطه. سمعوا معايا مزيان طريقه الاستعمال. وغدهنيها لجسمك بالكامل وجهك عنقك. الناس اللي ما عندهمش البشره حساسه في الوجه ديروها حتى الوجه والجسم كامل. وغتخليها واحد المده 5 دقائق ولا 10 ديال الدقائق وتشلي. غادي ديرها كاخر حاجه من مورا الصابون من مورا اخر حاجه غتخرجي من الدوش وغتخرجي من الحمام. داومي عليها 2 مرات حتى 3 مرات في الاسبوع. دابا مع الحال سخون كندوشو بزاف. فيما تدخلي للدوش استعمليها جبدي ديك البوطه واستعمليها وردي عليا الخبار. ومن بعد اكيد ترطبي الجسم ديالك بكريم مرطب اللي عندك وكيلائم البشره ديالك. انا عندي هذا غندير هذا غير باش هكا تخلي البشره ديالك مرطبه وتمشي تنعسي بالصحه والراحه. ورجعوا عندي البنات لهذا الفيديو التعاليق وردوا عليا خبر. غنقرا جميع التعاليق ديالكم في اسفل الفيديو. وان شاء الله اي فيديو بغيتوني نديرو لكم كتبوا لي في التعاليق. شوفوا معايا الفرق كيفاش من اول استعمال. انا تعمدت نوريكم الفرق. راه كاين فرق باين ما بين ديك اليد وديك الاخرى. فوالا حبيباتي هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى ان شاء الله ينال الاستحسان ديالكم ونتلاقاو فيديو جاي بخير وعلى خير. بوسه كبيره لكم. باي باي.